Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde, tous les élèves de la troisième année moyenne. إذا مرحبا بجميع تلاميذ السنة الثالثة متوسط. في هذا الفيديو سنقوم بمراجعة دروس المقطع الأول للسنة الثالثة متوسط في مادة اللغة الفرنسية. Alors on va réviser les leçons de la séquence 1 du projet 1. أولا كمراجعة للوحدة وللمقطع، وأيضا تحضيرا للفروض التي ستكون ابتداء من الأحد 24 أكتوبر إلى غاية الخميس 4 نوفمبر، طبعا وفق الرزنامة التي نشرتها وزارة التربية الوطنية. يعني عند الفروض راح تبدأ يوم الأحد 24 أكتوبر. هذا الفيديو بمثابة مراجعة تحضيرا للفرض، فيه الدروس التي ستأتيكم، يعني موضوع الأسئلة نتاع الفرض. تابعوا معي مليح، الشرح راح يكون ان شاء الله شرح مبسط وراح تقدروا تفهموا كامل. الفيديو ما راحش يكون طويل. اذا كان جيتك يعني نسرع في الصوت ولا العكس راني باطي، دير لا فيتاس، سواء نقص لا فيتاس ولا زيد في لا فيتاس باش يجيك الصوت كيما تبغي انت. تبعوا معي مليح. اذا قبل ما نبداو، بالنسبه لهذا الملخص اللي راكم تشوفوا فيه واللي راني نشرح فيه، هو الملخص نتاع كيما راه مكتوب ليه لونسينيون ساج اوم، صاحب صفحة فرنسية متوسط فرونسي سي ام. يعني هذا الملخص تاع هذا الأستاذ ماشي ملخص تاعي أنا فقط، للأمانة العلمية، يعني باش تعرفوا باللي يعني باش ما نديوش يعني حق الناس. هذا ملخص تاع مولاه فقط، أنا شفته ملخص مليح وأنا ما درتش ملخص شخصي تاعي، شرحت لكم من هذا الملخص فقط. إذا أولا المقطع الأول تاعكم يتكلم كيما على بالكم على الأخر، على لا بغاف، برودوير اون بغاف، انشاء ولا كتابة موجز. الموجز هذا الموجز الاخباري لا بغاف، هذا هو عبارة عن نص قصير نتعرفوا عليه في ما يلي. تعريف ولا définition تاع la brève. La brève est un très court récit d'une histoire vraie. Elle livre en 3 ou 4 phrases l'information essentielle d'un sujet d'actualité. Le plus souvent, son titre n'est paragraphe distinct. الموجز هذا هو عبارة عن ملخص قصير لقصة حقيقية. هذه القصة حقيقية جينيرالمون تكون اكسيدون ولا كاتاستروف ناتوريل ولا ميفي، يعني حدث غريب. مثلا نقول لك طفل سقط من الطابق مثلا الرابع وما صرا له والو، سي ان ميفي. مثلا نقول لك ان ليون او ميليو دان سوبر ماركت، مثلا دان الاخر، يعني مثلا انت اسد في وسط قال محل مش محل، يعني بنايه ما مبنى تجاري، حاجه غريبه داكور. ولا اكسيدون كما تعرفوا لي زاكسيدون تاع دو لا روت. ولا عندنا ايضا لي كاتاستروف ناتورال، الزلازل، الفيضانات، هذو كامل. يعني هذو هما القصص الحقيقيه اللي نقدروا نلقاهم في لا بغاف. لا بغاف هذه تمد لك الملخص نتاع هذه القصه الحقيقيه باختصار في 3 أو 4 جمل، تمدنا المعلومه المهمه، داكور، المهمه المعلومه. غالبا الموجز هذا لا بغاف ما يكونش عنده عنوان ويكون في فقره واحده، ان سول باراغراف، يعني ما فيش بوكو دو باراغراف، داكور. في لا بغاف، دون لا بغاف الموجز يعني نجيب على الاسئله التاليه: كي، كوا، او، كون. يعني كي بالنسبه له كي هي الشخصيه، داكور، الشخصيه الرئيسيه ولا الشخصيه تاع هذاك الحدث. كوا معناها الحدث واش صرا. او هو الزمان، يعني المكان، عفوا، اين. كون معناها متى، اللي هو المكان، يعني نذكر المكان، والزمان الشخصيه يعني المهمه في الحدث، وكذلك ماذا حدث لها، يعني الحدث، لاكسيدون ولا اون دي ليستوار. احيانا يمكن ان تحتوي يعني لا بغيف هذه على لا ريبونس تاع لا كيستيون pourquoi et comment، السبب تاع مثلا لاكسيدون هذاك وكيفاه صرا، يعني كومون il s'est passé. حمدوا لكم ان اكزومبل سور اون بغاف: ان تراجيك اكسيدون دو لا سيركولاسيون. هنا سي كوا، مدينا لكم شو هو الحدث. ان تراجيك اكسيدون دو لا سيركولاسيون سي برودوي hier سي هذا سي كون sur la route nationale numéro 9 سي où الزمان المكان، عفوا. l'excès de vitesse. Pourquoi هو الآن مدينا السبب. L'excès de vitesse est à l'origine de ce drame ayant entraîné la mort du chauffeur. C'est qui.
et des blessures graves à un piéton. إذا عندنا chauffeur et piéton c'est qui. d'accord. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاه تجي لا بغيف، كيفاه يكون شكل الموجز. وهذا نفس الشيء اللي راح تديروه في الوضعيه الادماجيه. يعني في الوضعيه الادماجيه راح يمدوا لكم جدول فيه كي كو او كون، يمدوا لكم 4 خانات كل وحده فيها الاخر، وانتم تحاولوا تربطوا بين هذوك المعلومات وتشكلوا اون بغاف، راح تشكلوا موجز يكون الشكل نتاعو كما هذا المثال الموجود امامكم. سهل، تدربوا شوفوا امثله تاع لي بغاف، راح تهزوا فكره حول كيفيه كتابه الموجز. الان راح ننتقلوا لدروس القواعد مباشره، ومع الدرس الأول اللي قرأتوه في الفوكابولار اللي راح يكون لو شون ليكسيكال اي لو فوكابولار دو لاكسيدون دو لا كاتاستروف اي دو ميفي. راح نشوفوا لو شون ليكسيكال. أول شيء واش هو لو شون ليكسيكال؟ لو شون ليكسيكال باللغة العربية هو الحقل المفاهيمي أو الحقل الدلالي أو الحقل المعجمي، أي هو مجموعة من الكلمات التي لها علاقة بموضوع واحد أو فكرة واحدة تدور حول فكرة واحدة. C'est l'ensemble de mots qui se rapportent à un même thème ou bien une même idée. مثلا احنا اللي يهمونا بزاف واش هما لي شون ليكسيكو، يعني الحقول اللي راح نتعرفوا عليهم في هذا الدرس. عندنا حقل حوادث المرور، لو شون ليكسيكال دو لاكسيدون اللي مثلا الكلمات اللي تنتمي لهذا لو شون. عندنا بليسي، فيكتيم، كارامبولاج، كوليزيون، داكور. هذو كلمات تنتمي لو شون ليكسيكال de l'accident. بالنسبة le champ lexical du méfait, nous avons braconnage, drogue, vol, braquage, d'accord. Arrestation, on peut dire arrestation aussi. Pour les catastrophes naturelles, nous avons cyclone, tsunami, tempête, inondation. هذو كامل أيضا séisme، هذو أيضا tremblement de terre. هذو أيضا كلمات يعني كل حقل ديالي مدينا لكم 4 امثله عليهم، هما كانوا بزاف الكلمات، يعني ماشي غير هذو فقط امثله باش تفهموا الدرس. نمر للدرس الثاني واللي متعلق بلا غرامير اللي راح يكون اون لوسون تشبه الى حد بعيد الدرس اللي شفتوه في السنه الثانيه متوسط ايضا في لا سيكونس اون بروجي 1 اللي هي لو سي سي ال سي سي تي سي سي ام. قريته في السنه الاولى السنه الثانيه سي سي ال سي سي تي سي سي ام كومبليمون سيركونستانسيال كامل. في هذه السنه الثالثه راح نعاودوا نقراوهم، نقراو لو سي سي ال اي لو سي سي تي كومبليمون سيركونستانسيال دو طون اي كومبليمون سيركونستانسيال دو lieu، واللي بدلوا لهم برك التسميه ولاو يسميوهم لي زانديكاتور دو طون اي لي زانديكاتور دو ليو، ظروف الزمان وظروف المكان. إذن les indicateurs de temps et de lieu permettent de situer les événements dans un lieu et un moment précis. علاه نستعملوهم؟ لأنه رانا في dans une bref في موجز راح نتكلموا مثلا على un accident ولا un méfait ولا une catastrophe. هذا الحدث الذي سنقوم ب يعني بعمل تقرير حوله، يعني on va faire un rapport sur cet événement. هذا l'événement لازم نحددوا الزمان نتاعو والمكان نتاعو. Alors pour préciser le temps et le lieu le temps et le lieu de cet accident ou bien de cet événement, on va employer des indicateurs de temps et indicateurs de lieu. نستعمل ظروف الزمان وظروف المكان لتحديد أو لا من أجل وضع الأحداث في إطار مكاني وزماني معين. من بين عندنا لو سي سي تي لإيجاد ظرف الزمان. لو سي سي تي نطرح سؤال كون، دائما نطرحوا سؤال كون cet accident s'est produit-il. on dit cet accident s'est produit مثلا le 12 janvier 2021 hier à 22h. هذو هما les indicateurs de temps اللي نستعملوهم في la brève. d'accord. ايضا عندنا لو سي سي ال لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو، ظروف المكان à Alger dans le quartier. المهم اي الاخر يعبرنا على المكان. c'est un complément circonstanciel de lieu. très bien. هنايا نكونوا كملنا الدرس هذا نتاع les indicateurs de temps et de lieu. Maintenant, la question ou bien la dernière leçon راح تكون la conjugaison, le passé composé. Le passé composé exprime une action achevée, ça veut dire terminée. الماضي المركب le passé composé الماضي المركب يعبر عن ماذا؟ يعبر عن حدث منتهي، يعني صار في الماضي وخلاص وانتهى. d'accord. هذا هو le passé composé. نستعملوه في le fait divers pour rapporter les événements. d'accord. alors الآن كيف نصرفوا les verbes au passé composé.
Nous avons le participe passé. Bon, عندكم premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe, عندكم être et avoir. Vous avez être et avoir تحفظوهم bien sûr. عفوا pardon. Le passé composé pardon باش نصرفوا les verbes au passé composé واش لازم تكونوا تعرفوا le verbe être et avoir au présent de l'indicatif. تبعوا معايا مليح. نحتاجوا اننا نكونوا نعرفوا le verbe être ou bien l'auxiliaire être et l'auxiliaire avoir au présent de l'indicatif. وايضا لازمنا نكونوا نعرفوا كيف نشكلوا le participe passé du verbe à conjuguer. يعني كي يقول لك صرف لي فعل لازم اول شيء تعرف le participe passé نتاعو. Bon, le participe passé des verbes كيفاه نجيبوهم. عندنا les verbes du premier groupe أفعال المجموعة الأولى. Le participe passé نتاعهم منين يجي؟ On efface ER et on le remplace par un accent. كيما garder ER, garder un accent. jouer, jouer. هذا le participe passé نتاع المجموعة الأولى. المجموعة الأولى كامل هكا يكون le participe passé نتاعهم. الآن أفعال المجموعة الثانية les verbes du deuxième groupe. La même chose, on efface le IR, on supprime le IR et on le remplace par I. Alors, finir, finir. Grandir, grandir. Agir, agir. D'accord. هذو الأفعال نتاع المجموعة الثانية. الآن أفعال المجموعة الثالثة les verbes du troisième groupe. هنايا الاخر تاعهم لي بارتيسيب باسي نتاعهم يختلفوا داكور يعني ما كانش قاعده بالنسبه لي فيرب دو troisième groupe. مثلا عندنا لو فيرب بارتير بارتي يعني بوك لي فيرب دو troisième groupe on efface la marque de l'infinitif ونقدروا نرومبلاسيوها يا اما نرومبلاسيوها ب اي ولا ب او ولا ب تي ولا بالاس. باغ اكزومبل partir parti, aller aller, faire fait, pouvoir pu, devoir dû, prendre pris. d'accord كما راكم تشوفوا راهم يتغيروا. هذا فيما يخص كما قلنا الافعال نتاع المجموعه الثالثه وكيف نصرفوها في لو باسي باردون كيف نديروا لو بارتيسيب باسي نتاعها. الان كما قلنا الان كيف نشكلوا لو فيرب كيف نصرفوا لو فيرب او باسي كومبوزي. Pour conjuguer un verbe au passé composé, le passé composé مكون من جزئين. الجزء الأول اللي هو l'auxiliaire être ou avoir au présent de l'indicatif. يعني نديروا الجزء الأول الفعل يا إما être ولا avoir au présent de l'indicatif. دوك تقولوا لي وقتا نخيروا être وقتا نخيروا avoir. دركا لازم تحفظوا كانوا أفعال يتصرفوا مع être وكانوا يتصرفوا مع avoir على حساب لا ميزون داتر. عندكم الأفعال نتاع اتر هناك قائمه تحفظوها تلقاوها في سور انترنت. تكتبوا برك لي لا ميزون داتر ولا لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر او باسي كومبوزي. هذوك تحفظوهم لانهم قلال وبقيه الافعال ما دون هذيك الافعال كامل يصرفوا مع افوار. تري بيان. يعني كيف نشكلوا الباسي كومبوزي لوكسيليير اتر او افوار او بريزون دو لانديكاتيف بلس لو بارتيسيب باسي. مثلا نطلب منك تصرف لي لو فيرب غاردي مع جو tu dis j'ai gardé. استعملنا l'auxiliaire avoir وزدنا لها le participe passé verbe avoir au présent de l'indicatif ai مع je bien sûr ou le participe passé c'est garder accent. alors j'ai gardé. d'accord. tu es rentré. il a grandi. d'accord. هذه طريقة تصريف لو باسي كومبوزي. إن شاء الله تكونوا فهمتوها وإذا ما فهمتوهاش أرجعوا مارشا للفيديو عاودوا شوفوا. داكور كي ما تفهمش حاجة عاود ارجع مارشا ليال وعاود شوفها اون دوزيام فوا. الآن هاي كي لا ميزون داتر. شوفوا بلا ما تحوسوا في الانترنت هاي لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر. هذو الأفعال اللي موجودين هنا نصرفوهم مع اتر أو باسي كومبوزي. أما باقي الأفعال فتصرف مباشرة مع افوار. سؤال ربما تسألوه لو كان نقول نصرفوا اتر ولا افوار او باسي كومبوزي. نقدروا نصرفوا اتر افوار او باسي كومبوزي ونستعملوا معاهم في زوج لوكسيليير افوار. داكور اون امبلوا لوكسيليير افوار مع كونت اون كونجوغ لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار او باسي كومبوزي. يلا نكملوا هذا الدرس الاخير. شوفوا هذا الدرس الاخير درس محذوف. سي اون لوسون سوبريمي نورمالمون من السنه الثالثه ولكن راح نشرحوه بكل يعني فقط بايجاز. علاه لانه تحتاجوه مع انه محذوف ولكن في الاسئله راح تحتاجوا تطبقوا هذا الدرس. كيف
l'accord l'accord du participe passé واش معناه شتو لو participe passé اللي قرينا accent ولا i ولا هذاك le participe passé كي نصرفوه دي فوا il s'accorde. alors le participe passé اللي نقدروا نقولوا له اسم المفعول كما راه مكتوب هنا مترجم اسم المفعول اللي نستعملوه مع اترا اللي يستعملوا مع اتر مثلا نقول لك je suis rentré rentrer le participe passé استعملته مع être je suis. D'accord. Alors le participe passé employé avec être s'accorde avec le sujet يعني يتوافق مع الفاعل في العدد وفي الجنس en genre et en nombre يعني مفرد جمع مذكر مؤنث. كيف نمد لكم مثال il est monté il est monté خلاص باينه كتبناها كيما راهي elle est montée. شوفوا واش راكم تلاحظوا كي يقول لنا elle est montée nous avons ajouté le e قمنا بإضافة حرف E le participe passé monté عليه لأنه رانا قلنا بلي il s'accorde en genre un nombre. مادام le sujet الفاعل هو elle يعني مؤنث alors le participe passé لازم نزيدوا له E باش يولي مؤنث. نفس الشيء إذا كنا في الجمع ils sont sortis نضيفوا لها اس علاه لأنه راهو جمع il avec s جمع alors حتى الآخر s. بصح وقتها نديروا هذه الخدمة كي نكونوا كي يكون عندنا l'auxiliaire être ils sont elle est. d'accord. لو كان نستعملوا avoir لا راح نتغير القاعدة. نشوفوا القاعدة الثانية le participe passé employé avec avoir ne s'accorde jamais avec le sujet يعني كي نستعملوا avoir ما نستعملوش être هنايا le participe passé نتاعكم ما يتغيرش. d'accord. le participe passé تاعكم ما يتوافقش مع الاخر يعني يبقى نفسه. مثلا il est évacué le blessé il a évacué le blessé ils ont évacué le blessé. راكم تلاحظوا il avec s مي ما درناش لو اس كلمه évacuer علاه لانه راهي استعملناها مع avoir. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الملخص البسيط للمقطع الاول في اللغه الفرنسيه. اذا كان عندكم اسئله انشغالات حاجه ما فهمتوهاش ولا حاجه ناقصه شفتوها ناقصه في الفيديو اكتبوها لنا في لي كومونتير. نتمنى تكونوا فهمتوا واش شرحنا ولو بالقليل. وان شاء الله نلتقي في فيديوهات اخرى. والفيديو الجاي ان شاء الله راح يكون عباره عن فرض. راح ندير لكم نموذج فرض راح نحاول نجاوب لكم على نموذج فرض نتاع الفصل الاول هذا باش تدربوا وتحضروا نفوسكم للفرض نتاعكم. نلتقي إن شاء الله في موعد آخر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.